السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي في الله، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما نقصكم خير. مرحبا بكم في أول فيديو من سنة 2020. نتمنى إن شاء الله يلقاكم في صحة جيدة وأحوال تامة، ونتمنى من الله العزيز القدير أن يدخل عليكم هذه السنة إن شاء الله بالمسرات، وباش ما تمنيتوا باش ما تمنى الجميع إن شاء الله. ونتمنى الله عز وجل أن يرفع عنا هذا الوباء في أقرب وقت إن شاء الله. أخوتي مرحبا بكم، خوتي خواتتي من جديد. أخبار جديدة، أخبار صراحة اللي كتعطي يعني التفاؤل في الحياة، وكتعطي يعني الفرح من طبيعة الحال. أخبار جيدة، المهم غادي نشاركها معكم. قبل ما نشاركها معكم دائما كنطلب منكم أنكم دعموني بلي لايك، ولا تدعموا هذه القناه الا كنتوا باغيين تستمر في هذا يعني في الطريق ديالها. نتمنى انكم تلايكيو، ومن طبيعه الحال اللي ما مشتركش نتمنى انه يشترك فضلا ماشي امرا اخوتي، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد اخوتي. كل وقت حطيت شي فيديو يوصلكم. المهم غادي نبدا الخبر. كما شفتوا البارح الخطاب ديال الرئيس الفرنسي اللي هو ماكرون هضر على عدة أمور وعطى تفاؤل كبير أخوتي، وعطى خبر من طبيعة الحال خبر صار اللي غادي نقوله لكم إن شاء الله. أول حاجة أخوتي اللي قال أن فرنسا لا ما كتعيش عام كمثل الأعوام السابقة، وأن هذه السنة أخوتي تنتهي بالمزيد من الجهود والقيود والتشديدات والشروط أخوتي اللي غادي تكون فيما بعد. وشكر يعني شكر التضحيات ديال الشعب الفرنسي، وأعطى كلمة يعني في حق هذا الشعب الفرنسي اللي قال عليه بزاف ديال الأمور. قال أنه شعب واعي، وأنه يعني ملتزم بجميع التدابير والشروط اللي كتطلبها الحكومة ولا وزارة الصحة الفرنسية للشعب. يعني شكره من الدرجة الأولى، شكر الشعب الفرنسي، واعطى امل كبير اخوتي مما جعله يتقدم بكلمه بخصوص الموتى اللي ما بغاش ينساهم حتى هما، موتى الوباء، وانه قال انه لن ينساهم زعما. وقال واكد ان الفرنسيين انهم سوف يخرجون من هذا الوباء. يعني أؤكد على هذه الكلمة أنهم سيخرجون من هذا الوباء يعني نهائيا. وشكر يعني الأطباء والممرضين، شكر خاص لهم أنهم كيبذلوا مجهودات وتضحيات كبيرة في حق الشعب الفرنسي. وبلا ما ننسى عاوتاني شكر رجال الأمن، وتكلم على الخروج ديال بريطانيا من الاتحاد الأوروبي. وضح هذه المسألة ديال الخروج ديال بريطانيا من الاتحاد الأوروبي، وقال أن فرنسا غادي تخرج من هذا يعني الوباء يعني، وعطى بالضبط فوقاش غادي ترجع الحياة يعني المجراها الطبيعة خوتي. وهنا بغيت نشارك معكم هذا هو الخبر السار بالنسبة للناس اللي كيعيشوا هنا في فرنسا، ومن طبيعة الحال كتهمهم الأخبار ديال فرنسا. فهضر على هذا يعني الخروج من هذه الأزمة الصحية، وقال أن في فصل الربيع القادم خوتي إن شاء الله وخواتتي اللي كنتمناو إن شاء الله يكون هذا القول ديال ماكرون يعني في الربيع كما قال هو. قال أن في فصل الربيع سوف تعود الحياة كما كانت عليه من قبل. خوتي هنا أشار لهذا يعني فصل الربيع، وقال أنه في فصل الربيع المقبل سوف تعود الحياة إلى مجراها الطبيعي، وغادي تكون الأمور عادية كما كانت سابقا قبل الوباء. هذا هو الخبر اللي يعني أكد عليه في الخطاب ديالو للشعب الفرنسي، وقال لهم أن في فصل الربيع غادي يكون كل شيء على ما يرام. نظن أنه فصل الربيع غادي ينتهى هذا الحجر الصحي
غادي انتهى هاد القيود وهاد الشروط وهاد التدابير الاحترازيه اللي كنديروها. قال غادي ترجع الامور كما كانت عليها خوتي سابقا. وهذا هو الخبر اللي بغيت نشاركه معكم، وبزاف ديال الناس نظن انهم تفرجوا فيا من فرنسا. بغيت نعطيهم التفاؤل، وهاد الكلمه عجبتني بزاف صراحه. اعطى للشعب الفرنسي تفاؤل وثقه، زرع فيه ثقه في النفس، وبداتو شكر الشعب الفرنسي شكر حار على المجهودات والتضحيات اللي كيدير، وعلى يعني التدابير الاحترازيه اللي مطبقها يعني 100%. وهدر اخوتي كما قلت لكم، وقال لك على ان هذا اللقاح انه فعال 100%. قال بان هذا اللقاح فعال 100%. بغيت نعاودها مرة ثانية لأن أكد عليها. وهنا أعطى واحد الإنذار أنه لا يسمح لأي أحد أن يلعب أو يتهاون ويتلاعب بسلامة الفرنسيين. أعطى واحد يعني الكلمة، قال أنه لا يسمح. الرئيس الفرنسي ماكرون قال أنه لا يسمح لأحد أن يلعب أو يتهاون ويتلاعب بسلامة الفرنسيين. وتكلم عاود على الشباب، قال أن الشباب هم ضوء الغد. يعني هدر على الشباب وقال أن الشباب هم ضوء الغد خوتي، وهما المستقبل. يعني هما هدر عليهم وعطى كلمة في حقهم، وعطى امل كبير يعني للفرنسيين. وهدر وقال واكد، يعني كلماته كلها تدل على انه يعني متاكد 100% من داك الشيء اللي كيقول، يعني 100% غادي يكون. قال ان في فصل الربيع سوف تعود الامور الى مجراها الطبيعي، وغادي ترجع الحياه الى طبيعتها كما كانت عليه سابقا قبل الوباء اخوتي. هذه هي الحاجه اللي بغيت نركز عليها، لانها اعطانا واحد الامل كبير للشعب الفرنسي، ودخل لنا الثقه في النفس، وبين بالقدرات ديال الشعب الفرنسي انه شعب واعي، وكل حاجه كنديروها يعني ولا كيديرها الشعب الفرنسي بصفه عامه راها كتكون في محلها. يعني قال باللي راهم كاملين يعني كيتبعوا الشروط والتدابير اللي وصلت عليها وزاره الصحه الفرنسيه. والحمد لله قال لك الشعب الفرنسي راه قائم يعني بالالتزامات اللي راحنا كنطلبوها منه، واعطاهم امل. قال لهم ان شاء الله الضوء الاخضر سيكون في فصل الربيع. والحمد لله هذه هي الاخبار اخوتي. شكر الجميع، هضر على الشباب، قال ان ما يسمحش حتى شي واحد يتهاون بسلامه الشعب الفرنسي. هضر على امور عديده اخوتي. انا حاولت ما امكن انني نلخص لكم، ونتمنى انه يعجبكم هاد الاخبار اللي عطيتها لكم، بغيت نشاركها معكم اخوتي، ونتمنى ان شاء الله يكون كذلك، ويدخل علينا هاد العام بالصحه والهنا وراحه البال اخوتي. والله نتمنى من الله العلي القدير ان يرفع عنا هذا الوباء يعني اجلا اخوتي. نتمنى ان شاء الله في الوقت يعني السريع. هذا هو الاخبار اللي حاولت انني الخصها، والخطاب هذا هو اللي دار ما بين يعني الخطاب اللي داروا الرئيس الفرنسي ماكرون عفوا. هذا هو فاش هدر على، قلنا ان يعني الجهود اللي والقيود والتشديدات يعني بالنسبه للشهور القادمه غادي تكون يعني قيود وتشديدات وواحد الجهود يعني كثيره اللي خاص يزيد يتبعها الشعب الفرنسي باش يوصلوا للضوء الاخضر اخوتي. نتمنى واخوتي ان شاء الله يكون كذلك، ونتمنى ان شاء الله نوصلوا لهذاك الشيء اللي بغينا بدخول هذه السنه الجديده، وتدخل علينا بالمسرات وبالخيرات ان شاء الله وبالصحه والعافيه. ونتمنى لاي واحد مريض الشفاء اخوتي، ونتمنى الناس المرضى الشفاء
يعني والناس اللي ماتوا نتمنى لهم الرحمة الواسعة إن شاء الله، وأن يسكنهم الله فسيح جناته. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أحبكم في الله جميعا، حتى نلقاكم فيديو آخر. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.